السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم ان شاء الله كتشاهدوا هاد story. هاد story حنايا درنا اتاي، كاين عندنا هنا اللوز وكاوكاو والكركاع. وغتقولوا لي كاينين الفلوس. هاد النهار عندنا سوق اسبوعي. هاد النهار الاثنين كنتسوقوا الاثنين. المهم هنايا راه جبنا ودرنا اتاي وحنا غادي نتغداو ان شاء الله. هنايا درت غير الطاجين بسيط، نتوما كتشوفوا درتو باللحم، جا ما شاء الله زوين. درت فيه غير البطاطا والجلبانه وشوية الزيتون. ها نتوما كيما شفتوا، ما شاركش معكم من الاول كيفاش زعما في الطاجين، ولكني ما مرة اخرى ان شاء الله. جا زوين الصراحة، ما شاء الله جا غزال. هنايا غنكون البنات شاركت معكم النهار ديالي شوية من النهار. ايوا الحمد لله، كنتمنى ان شاء الله هنا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتفرجوا له. وكاينين الناس صراحة كيشوفوني بزاف ولكن كيجاهلوا الفيديو، ما كيديروا لا les likes، ما كيشتركوا. حاولوا تشتركوا وديروا les likes. ها هو جا زوين ما شاء الله، غزال فن. كنتمنى تكونوا على خير، بخير وعلى خير. يلا الله يعاونكم، bye.